هاد شكله جاسوس، شكله كثير غريب، يمكن حتى مش انسان. بدنا نقوي قلبنا وننزل نفوت لجوا. بدك تروحي على الخيمة. انا؟ مارشميلو. صوتك صوتك جاد، تخبيت. شو عم تسلوا؟ اسمعوا، قوموا الحقوه. انت بتنزل بتراقبه تحت. طيب انا بروح براقبه، وانت بتفوت على الخيمة بتجيبي كل المعلومات اللي بتقدر تجيبيها طيب من الخيمة. انا لسه بروح، يلا. تمام؟ طيب يلا مجبورين. يلا تعال. انا تعال. بدي اضلني هون لانه لازم لازم ارضى احرص على الاكل. انتوا روحوا، انا اضلني احرص طيب. على الاكل. خلص خافوش يلا انتوا. تعال. يلا امشوا روحوا. يلا ديري بالك. ايش هذا يعني؟ هي هذا الكتاب. okay. مارشميلو، انت الوحيد اللي بتفهمني بهاي الدنيا. بادي فادي! اختفى. وين مارشميلو؟ ايه الرجل الغريب اختفى. وين دانيال؟ المفروض تكون عندك.